حبيبتي، هو دكتور ابوع على خيرك، يشتاقلك كلش. او هذا احلى شاي الميتاب منطقتنا. اشكرك عبه، ولو شاي مو وقته، بعد جاي نتعشى. ايه ابني، شنو هذا التصوير اللي صورته؟ احكي لنا عنه. عبه هذا فيلم انطوني دور البطولة، بداية خاطفيها بالقطار واني انقذها. يا عيني، ومن هاي البنية؟ حبيبتي هذا ترى تمثيل، هذول كلهن معتبرهن مثل اخواتي. وش هذا تمثيل؟ كمل ابني كمل. اي عبه، قلت اللي حرم وبشارب بالخير، واركض لك برا القطار، القطار سريع، واركض برا القطار واجلب لك بالفركون بالقطار، القطار سريع، كان اتجلب بالفركون بالقطار، رجلي كاموا يجدح النار، ووقفة للقطار، واعبر لك من عربة لعربة، من عربة لعربة، لحد ما وصلت للسايق. خطية السايق قام يرجف، قلت له ابويا يمك يا عمي، خطية هذا السايق طلع متزوج وعنده 5 جهال، واحد يداوم بالمدرسة و4 يشتغلون بالشركة. لا والله يا، شلون عرفت عنده جهال؟ وباللي سبته بالله بالفاليتا وعديت عد وقعت الجنسية باته، باوعت عليها مكتوب متزوج. ابني هذا الفيلم اللي صورته باستفادة؟ لا، ايش قد انطاك عليه؟ الفيلم اللي صورته اعطاني 50. 50 مليون؟ والله زين ما شاء الله. لا عب، مو 50 مليون، 50,000. 25 اعطيته صاحبي كرار، او 25 تدلية. شلون؟ تعال دمشي فوق. والله عشي.